عادي بشتاق له غيري فيك، عادي عمره الغدر ما يفيد، عادي حاجة تعلقني فيك، عادي ان شاء الله غيري يرضيك. عالدم عالدم ولك سوا، حق صوت اللي دوا، ما بيعوا لاخو والعشرة ما تون لو عأزاي نوا. خلص. شربل ما بكره. ميرسي. كل حدا بيعمل مصلحته يا اخوان. بعد ان شاء الله حفلة العقبة عنا، ما تنسوا سويد ونرويج، وعنا قرطاج تونس. يقبرني ربكم، بدنا ننبسط مع بعض. يا جماعة بتهون صدقا غنية. ليش أنا حابة كتير وبتعني لي كتير؟ لأنه بعرف قد ايه موسيقيا فيها جانب كتير جديد ولا خلص يعني من يا ليلو يا لعين وصبرا ووين وجيناك تقلدوا بما فيه الكفاية. بنقدم شيء يتقلد خلص، فهموني صح. في شوي صغيرة مش بيان كتير. تقريبا اغلب الحفلات تبعتنا sold out يعني، بس انه في اماكن صغيرة بعد. شو بتخبرونا؟ شو في اخبار حلوة؟ اشتقتوا لي قد ما اشتقت لكم؟ والله حاعمل حفلة بالعراق وحاعمل حفلة بليبيا، بس حفلة ليبيا شو وضعها؟ بالمبدأ حفلة ليبيا تأجلت هلا مرة 99% حفلة ليبيا بسبب ما بعرف في ظروف بليبيا أدت لأنه تتأجل الحفلة، فغالبا حفلة ليبيا فقط تأجلت، باقي الحفلات مستمرة. وبتهون يا قلوب. مش قادر اسكت، علقانة براسي الغنية. بدنا نعمل استطلاع رأي، بدنا نعمل استطلاع رأي يا شباب. okay جاهز حالك؟ جاهز. تفضل اخوي اللون. بتهون بشو بتحسسك؟ عظمة. والله بلا مزح. والله العظيم، وانت بتعرف اي مقطع عظمة. okay، بشو بس تسمع بتهون بتتذكر شيء من اغانيه او بتحس بنفس الشيء حسيته شيء من علق النت. okay مشي الحال، مشي الحال. مش الحال؟ حل مشكلة الانترنت ولا لا؟ عم بيعلق اليو؟ عندك لا، انت مبين. بتهون مثل اللي دار اكيد اهم، اكيد اهم. هلا كلهم اولادي يعني، كل اغاني اولادي، بس انه بتهون هيك إلها هون رائع، إلها قيمة كثير غالية عندي، وبالاخص انه في كلام جديد علي يعني، فهمتوا علي؟ لا ماشي. بتهون مثل دوالي ممكن، ايه ممكن، ليك وتوالي صوت وحب وبيتوالي والله وعلى عيون رسينا. ها صرنا مشابهين بكل الاغاني يعني هي نمط بتشبه الشام. نمط الشامي يعني ببساطة. نمط. ليش في حية بالكليب؟ اه. Good question. شو اسمها كان الحية؟ جمال. صراحة الحية صار لها شي شهرين ما نامت من وقت التصوير. شو؟ حرام. ليه؟ عندك بالبيت؟ ايه شربناها 3 in 1. ايه شو بكم؟ شو خلص؟ ربنا دخيلك اليوم. وعالدم عالدم ولك سوا حق صوت اللي دوا ما بيعوا لاخو، والعشرة ما تهون لو عأزاي نوى. كمل. خلصت الغنية، صارت كلها على ال social media. لا ابدا. يخبرني ربكم عنا كتير مفاجآت، وعم نصور The Voice Kids وعم بيصير فيها كتير اشياء حلوة كتير. حكون مبسوط بس يبلش ينعرض The Voice. حتشوفوا side جديد مني، حتشوفوا شيء كتير لطيف. انا كتير مستمتع بكل شيء عم عيشه بهالفترة بسببكم انتم. انا باحسن مراحل حياتي الفنية. يعني ما كنت بصراحة، دائما بقول انه انا بحلم وحلمي كبير وكل شيء، بس انتم حطيتوني بمكان صدقا اكبر من حلمي. فاذا فيني اقول عن جد شكرا لحدا بهالحياة هو انتم، لانه يقبرني ربكم 22 ألف بني ادم فاتحين عم تسمعوا سآلتي، يعني ولا اهضم بالحياة. من هذا المنبر، من هذا مو هذا، جاء على بالي اشكر شربل على تفانيه في العمل، وانه ركب لنا افضل الديلات في العالم العربي، وعم بيطلع الشغل بافضل طريقه بالعالم. ميرسي شربل، you are great. You are great too. ميرسي. اليان دبس، حاب اقدم لك رسالة شكر وامتنان. مين امتنان؟ بسرعة الكار. الشاب اللي قدام نسينا نسأله شو يشرب هيك. مين قدام؟ ما بيأثر، هو بيأثر. هول شو بس؟ حرام قاعد فرتشينو. اسحب الايباد اللي عندك. الايباد اسحبه كله. Sorry يا guys. مكتوب عليهم شيء او ما بنعرف؟ من عندك هيك بس دزه بيدك، هي الايباد. ايوه قوي قلبك. قوي قلبك. ايهم شو؟ بده يخلص رحلة الامتنان والشكايات. انتوا طلبتوا ثلاث شغلات زي بعض، هاي موكا كاتب عليها. انا frappuccino وين تبعي؟ موكا تشيل. شو بسموها؟ موكا تشيل frappuccino. هي بالشلمونة؟ هيدي black دوقها. اه لا مش شلمونة. دوقها. او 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 انا بقول اسحب هذيك وحطها محل لحظة شوي. نعتذر انه هيدي حاططكم هيك. Black شربل. استنى شوي بس، زبط رجلك بعينك على شوي. يلا بعيوني بعمرك. Okay. اسحبها على الجهة الثانية، افتحها. فتحتها. عشان تاكل الكيك. اعطينا اعطينا اليوم. شكرا. بس سكرها، سكرها هون. اكبس على هاي وارجع على ال home وظبط له التصوير. بس sorry مش مفهوم شيء. فيك تعيط له. لا هي هيك تنشرب. مكتوب عليها هيدي موكا، موكا تشيل. Black ها شو؟ يعني مكتوب على على فكرة wow كثير طيبة. حبيبي. نعتذر، فاصل اعلاني قليل جدا ونعود بعد قليل. قصدي عم نظبطها. شو بيانات الامور معكم؟ ايه يلا خلص ماشي الحال. هاي الكيك. خلص خلص. هاي لك. هي الي؟ مظبوطة. هي بس كثير طيبة على فكرة، ابطال على فكرة. حتى ال cup كثير. إيه. اسف، كثير طيبة. المهم بكفي. شكرا اليان دبس لانك موسيقي رائع، انسان رائع، وانسان بتجنن، منارة للاجيال القادمة، وانك واقف حدي مسرحيا وبالاستوديو وبكل محل. يقبرني ربك، you are amazing. اليو نادر حكيمنا ودكتورنا الشاطر، ال creative العسل اللي بجنن. ميرسي لتفانيك في العمل بآخر فترة، you are great. خلصنا. شو طيبة. كثير طيب. مش معقول، خليجي انا بعد بعمري. بدي اقول لكم شيء واحد اليوم قبل ما اسكر ال live. My color eyes green. شربل. اخ يا الله. شربل اليوم is your day، رح تنزل وين ما كان. زلمة كثير بحبه، كثير بحبه reaction اته. عرفت هاي النظرة تبع باباي. Oh my god, oh my god، بشرب frappuccino. وعادي. Okay، نت كتير عم بيعلق. انا بحبكم كتير، انبسطت اني حكيت معكم وشفتكم. انتبهوا على حالكم، تربة هون لانه بتجنن. سويد، نروج، قرطاج، يقبرني الله اللي خلقكم شو بحبكم. ميرسي على كل الاشياء اللي عم تعملوا لي اياها.